نهاركم سعيد ويعطيكم العافية. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون من سلسلة فيديوهات تنظيف دراي كلين للسيارات يعمل تنظيف العميق، اللي هو معايا السيارة اليوم كيا بيكانتو موديل 2014. السيارة كثير بحاجة لتنظيف من الداخل ومن الخارج، وكثير فيها أتربة، كثير فيها أوساخ. الكراسي تاعت السيارة لونهم تقريبا بيج وكثير متوسخين. أنا اليوم راح أعملها دراي كلين بالكامل، وراح أنظفها بالكامل، وراح أفرجيكم كيف السيارة قبل وبعد وخلال مرحلة التنظيف بالكامل. بداية أنا فرجتكم التفاصيل اللي بحاجة للتنظيف بالسيارة. راح أبلش رش بالسيارة من برا، بعدين أنتقل للتنظيف من جوا. بترككم مع الفيديو، اجلس واستريح واسترخي واستمتع بالفيديو، وبترككم مع الفيديو.